طبعا نحن منطقة حمص القديمة الصفافي تحديدا، هذا الجامع الشيخ سعد، جامع الشيخ سعد. شوفوا شو صار فيه بسبب الدبابة شركة عم تضرب قذائف على الجامع. جنب الجامع في محلات كمان عم تنقصف. شوف الجامع شلون تدمر بالكامل. هذا مدخل الجامع، باب الجامع تدمر بالكامل. من عند شارع باب سباع الفرعي اللي فيه عندنا شبيحة عم يضربوا على منطقة حمص القديمة اتجاه الصفافي. تفضل معي هون. طبعا ثوار حمص موجودين على الجبهة، عم يحموا المنطقة ويمنعوا الأمن الشبيحة والدخول. مقام سيدنا الشيخ سعد. هذا كان الجيش، هذا كان كل الجيش. هذا مقام الشيخ سعد، هذا تفرج دمار. هذا كان محتل الجيش، هذا دمروه وعصوا فيه فساد. مقام الشيخ سعد. تفضل. هاي الدمار وريف هاي. فرج معنا أكثر من هيك. بيوت الله. يعني الحقيقة في الحقيقة شارع. طبعا امن الشبيحة محتلين حي باب سباع، نحن نصور شارع فرع من باب سباع شلون الدخنة عم تطلع، مشعلين البيوت، شغالين منازل، شغالين منازل. شارع فوزي قصيري مشعلين منازل. هاي الدخنة. ايه عند الضوء، عند الضوء. والله الحرايق عم يشغلوا نار منازل المواطنين. هذا شارع فرع من الأسواق. هاي مشغلين أحد منازل المواطنين في شارع باب سباع. بيناموا البيوت وبيشغلوها حرايق، بيحرقوا البيوت المنازل. عم يكبوا الأغراض بالشوارع العالم. تطلع الدخنة، تطلع الدخنة ما واضحة. هاي الجامع شو ساعة كمان، تفرج شو صار فيه. طبعا تمام. صور فرج شو عملوا فيه الأمن والشبيحة في الجامع، مساجد الله، بيت بيوت الله هذا.